السلام عليكم أصدقائي الطلبة والطالبات. وصلنا للشابتر 2 ديال الكونتابيليتي أناليتيك. شابتر 2 فيه l'étude des coûts dans l'entreprise. La notion du coût. اش كيعني le coût? Le coût étant défini comme la somme des charges relatives à un élément déterminé. Le coût هو مجموعة ديال ديك التحملات الخسائر اللي كتعلق بواحد l'élément محدد. Cet élément peut être un produit. يقدر يكون un produit, une opération, une fonction ou un service. Le choix du coût à calculer se fait en fonction de l'activité de l'entreprise. الاختيار ديال هذاك لو كو كيفاش غادي نعرفوه كيفاش غادي نحسبوه ça dépend على حسب النشاط ديال الشركة de sa structure البنية ديالها et de ses impératifs de gestion وعلى حسب أولويات ديالها في التدبير ديال ديك الشركة. Les éléments constitutifs du coût. D'une manière générale, on rencontre 3 éléments constitutifs des coûts. غالبية الأحيان كنلقاو 3 ديال الحوايج اللي كيشكلوا لنا لو كو. Il s'agit de matière, de la main d'œuvre et d'autres charges. عندنا الماتير بريمير مناش كنصنعو ولا البرودوي اللي شرينا ولا هذا. عندنا لا مان دوفر هي اليد العاملة et les autres charges. الموطو الكرا مسائل أخرى. Les matières sont des biens qui interviennent dans le cycle d'exploitation de l'entreprise. هاد لي ماتير بريمير هما دي بيان اللي كيساهموا في هداك لو سيكل ديال ليكسبلوطاسيون ديال التصنيع de l'entreprise pour être soit vendus en l'état, soit يعاودوا يبيعوهم كيما شراوهم, soit consommés au premier usage, ولا كيكونسوميوهم كيخرجوا منهم واحد المادة ولا واحد المنتوج آخر. Les matières achetées par l'entreprise sont d'abord stockées. اللي كتشريهم l'entreprise كتستوكيهم ضروري كيكون ستوك avant d'être consommés قبل ما تستهلكوا. Il en est de même des produits finis et des produits semi-finis. حتى لي برودوي فيني اللي هما زعما قادين مصاوبين غتعاود غير تبيعهم, واللي هما مازال مقادينش سيمي فيني يعني غير النص حتى هما كيتستوكاو عاد باش كيخرجوا عاوتاني يدخلوا في واحد لو سيكل اخر. La main d'œuvre est principalement constituée par les charges de personnel. اليد العاملة غالبية الأحيان كتكون من دوك المصاريف ديال البيرسونيل الناس اللي خدامين كي كومبرين على فوا لي شارج لي سالير بروت اللي فيها زعما هاد لا مان دوفر فيها لي سالير بروت داكشي اللي كيتخلصوا الناس y compris les primes diverses et les charges sociales supportées par l'entreprise, la mutuelle, la CNSS, la retraite ومسائل أخرى. Le traitement analytique des charges. Les charges prises en considération dans le calcul des coûts sont appelées charges incorporables. Ils sont de 2 types. هادوك اللي كناخدو في عين الاعتبار ملي كنبغيو نحسبو واحد لو كو كيتسماو دي شارج انكوربورابل, يعني كيتانكوربوراو كيدخلو. كنلقاو كيفاش نقسموهم وندخلوهم في ليكو. عندنا هاد لي شارج انكوربورابل مقسومين على جوج. عندنا لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت. Les charges directes sont celles qui s'appliquent à un seul coût. On peut citer par exemple l'amortissement d'une machine servant à la fabrication d'un seul produit. هادي l'amortissement ديال واحد الماشين هادي سي اون شارج ديريكت. مثلا حنا عندنا واحد لا ماشين خدامين كتخرج لينا مثلا واحد البرودوي ديال البلاستيك. مني غادي نجيو نحسبو هذاك البرودوي ديال البلاستيك شحال يتقام علينا, غنشدو داك خرجنا مثلا 1000 بياسة والامورتيسمون ديال ديك لا ماشين هي 1000 درهم. غادي تشد هذيك 100 بياسة وتقسمها على ديك 1000 درهم ديال لامورتيسمون, غتخرج لك 100 درهم كتقام عليك هذيك البياسة بالنسبة لديك لا ماشين. هادو هما لي شارج ديريكت ساهلين باش تحسبهم. لي شارج ديريكت سون افيكتي ديريكتومون او كو, نيشان كيدخلو في الكالكول ديال لو كو. Il ne pose pas de problème particulier, ما كيشكلو حتى شي مشكل.
il est autrement pour les charges indirectes. ماشي بحال les charges indirectes. نشوفوا les charges indirectes. Les charges indirectes communes aux différentes activités de l'entreprise nécessitent une analyse et un traitement. كيخصهم واحد l'analyse واحد traitement في شكال une répartition باش تريبارتيسيهم دير لهم répartition avant d'être imputé au coût. قبل ما تدخلهم في الحساب ديال واحد البرودوي بشحال باش تقام عليك واحد البرودوي. Il s'agit par exemple des charges d'entretien. Le tableau ci-après montre le processus d'analyse des charges. عندنا les charges incorporables فيهم les charges directes و les charges indirectes. Les charges directes نيشان كنديرو لهم imputation كيدخلو في لي كو. les charges indirectes خصنا واحد l'analyse من بعد كنديرو لهم الريبارتيسيون كنقسموهم عاد كنديرو لهم لافيكتاسيون كيدخلو باش كيدخلو في الكود روفيا. بالنسبه ليكو كل شركه كيفاش كتحسب الطريقه باش كتحسب ليكو ديالها. كاينين بزاف لي تيب ديال ليكو. لي ديفيرونت تيب دو كو ديبون de la prise en compte des différents types de charges. Les charges inscrites en comptabilité générale peuvent être analytiquement de 4 sortes. هذوك les charges اللي كيكونوا في الكونتابيليتي جينيرال نقدروا نقسموهم على 4 ديال الاشكال. كاينين لي ديريكت مثلا achat de matière première. حنا كنديروا واحد الشركه مصنعه achat de matière première هادو دي charges ديريكت ou indirect, fixe, ou de structure ou variable, opérationnelle. En outre, il peut être décidé de ne pas utiliser certaines charges inscrites en comptabilité générale. شي بعض المرات ما كندخلوش دي شارج واخا هما كاينين في الكونتابيليتي جينيرال ما كندخلوهمش في الكونتابيليتي اناليتيك. سي لو كا نوتامون دي شارج نو انكوربورابل هادو اللي يلاه شفنا دوزنا في الشابيتر الاول لي شارج نو انكوربورابل ما كيتانكوربوراوش. De même, il peut être décidé d'inclure dans la liste des charges non inscrites en comptabilité générale et que l'entreprise n'a pas eu à supporter. Ce sont les charges supplétives. نقدروا على العكس ديال les charges non incorporables نقدروا des charges اللي هما ما كاينينش في la comptabilité générale وكان يقدر الشركة في واحد الظروف أخرى تحملهم كندخلوهم في الكونتابيليتي اناليتيك. Ce sont les charges supplétives. هذيك rémunération théorique ديال l'exploitant وهذيك rémunération théorique ديال الكابيتال. Les méthodes de saisie des coûts tiennent compte de toutes les charges ou seulement de certaines d'entre elles. Les principales méthodes qui déterminent les principaux coûts sont les coûts complets, le coût complet, le coût variable, le coût direct, le coût préétabli. كل واحد كيفاش كنديرو كنحسبوها. عندنا أول حاجة le coût complet. Toutes les charges inscrites en comptabilité générale, augmenter des charges supplétives, كنزيدو les charges supplétives, et diminuer des charges non incorporables, كنقصو منهم les charges non incorporables بحال les pénalités شي حاجة استثنائية VNA اللي ما كتكونش دايما. Sont répartis en charges directes et en charges indirectes et prises en compte pour calculer les coûts. Le mécanisme de coût complet peut être schématisé ainsi. زعما الكو كومبلي كيفاش كيتحسب بحال بهذا الشيما هذا. كنشدو لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك لا كونطابيليتي جينيرال 61 و 67 حيت هادو لي شارج ديكسبلوطاسيون وهادو ديال لامبو 67 كنزيدو عليهم لي شارج سوبليتيف الريمونيراسيون تيوريك ديال ليكسبلوطون والريمونيراسيون تيوريك ديال الكابيتال وكنقصو منهم لي شارج نو انكوربورابل كيعطيونا دي شارج ديريكت و دي شارج انديريكت كلهم هادو كيدخلو في لا كونطابيليتي اناليتيك لي كو كنحسبو لي كو لي مارج اي لي ريزولطا اناليتيك مثلا pour un produit pour un dépôt pour une fonction pour un service على حساب حنا لاياش كنديرو داك الكونطابيليتي اناليتيك وعلى حساب الشركه. Le coût variable. Les charges inscrites
en comptabilité générale, augmenter des charges supplétives et diminuer des charges non incorporables sont réparties en charges variables appelées aussi opérationnelles et en charges fixes appelées aussi de structure. في الكو كومبلي درنا قسمنا داكشي على شارج ديريكت و انديريكت. هنا في كو فاريابل غادي نقسمو لشارج فيكس و شارج اوبيراسيونيل. اش كتعني؟ مثلا واحد لونتربريز خدامه كاريه واحد هذاك اللوكال فين خدامه، هذاك الكرا ديال داك اللوكال سي اون شارج فيكس، سواء خدمات هذيك الشركه سواء ما خدماتش، هذيك راه سي اون شارج فيكس. ولي شارج اوبيراسيونيل هما لي فاريابل. مثلا الا بغات تنتج 100 برودوي غتستهلك واحد الكميه، ولكن الا بغات تنتج 200 ولا 300 برودوي غتستهلك واحد الكميه اخرى. اذا الكميه داك الماتير بريمير كتبدل، يعني فاريابل كتفاريا مع البرودكسيون، ولكن الكرا ديال داك الديبو ما كيتفارياش. خدمتي درتي 200 بياسه، درتي 100، درتي 300، درتي 2000 دايما هذاك لو كو ديال الكرا غيبقى فيكس. Dans la méthode du coût variable, seules les charges variables sont prises en considération pour calculer les coûts. كناخدو غير les charges variables باش كنحسبو les coûts. Le mécanisme ديال الكو variable peut être schématisé ainsi. كما في لو كو كومبلي عندنا les charges de la comptabilité générale، كنزيدو عليهم les charges de la supplétive وكنقصو les charges non incorporables. كنفرقوهم les charges variables و les charges fixes. هاد لي شارج فيكس نون بريز اون كونت بور لي كالكول، ما كنخدموش بهم، كنخدمو غير بلي شارج فاريابل. ومن بعد كنحسبو لي كو شحال طاحو علينا، لي مارج شحال بقى لينا، اي لي ريزولطا اناليتيك بار برودوي بار فونكسيون بار سيرفيس على حساب لاكتيفيتي ديال لونتربريز. من بعد عندنا لو كو ديريكت. Les charges inscrites en comptabilité générale, augmenter des charges supplétives et diminuer des charges non incorporables sont réparties en charges directes et en charges indirectes. Seules les charges directes sont prises en compte pour calculer les coûts. Le mécanisme du coût indirect peut être schématisé ainsi. Même schéma que le coût variable. تقريبا فحال le coût variable. هادوك لي شارج انديريكت هما نون بريز اون كونت بور لي كالكول، وكناخدو غير لي شارج ديريكت. في الفاريابل كناخدو غير لي شارج فاريابل، في الكو ديريكت كناخدو غير لي شارج ديريكت. وعندنا الكو الاول اللي هو لو كو كومبلي كناخدو لي شارج ديريكت و انديريكت، بجوجهم كنخدموهم. وصلنا دابا لهاد الكاتريام تيب ديال لي كو. لي كو peuvent être calculés de deux manières بالنسبة لهاد الميثود ديال الكو بري établi، سواء a posteriori sur des charges constatées méthode des coûts réels، يا اما حتى كنخدمو حتى كيخرج واحد البرودوي، ولا مثلا حتى كنساليو لو سيكل ديكسبلوطاسيون ديالنا عاد باش كنديرو داك الكالكول، سواء ابريوري سور دي شارج بريفي، اولا قبل ما كنبداو داكشي نخدمو فيه كنديرو دي بريفيزيون وكنعاودو نقارنو داكشي اللي درنا في لي بريفيزيون مع داكشي اللي كان نيت فعلا في الواقع. لو كالكول دي كو بريتابلي permet d'établir des prévisions de charge budget d'exploitation et de constater les réalisations. هي هادي كنديرو لي بريفيزيون وكنكونستاتيو لي رياليزاسيون الواقع. dans le cas où il en résulte des écarts، في الحالة ملي كيكونوا عندنا des écarts الفرق، il convient de les analyser et de les expliquer. ملي كنلقاو شي فوارق من داكشي ما بين داكشي اللي حنايا كنا باغيين نديرو وداكشي اللي دار، كيخصنا اناليزيو داكشي ونكسبليكيو هذاك الفرق منين جا. سالينا هاد لا تيبولوجي ديال لي كو، غادي نحبسو هنايا. من بعد ان شاء الله غادي نديرو واحد الفيديو اخر نبداو نشوفو هنايا لا ديتيرميناسيون دي كو، كيفاش كنلقاو لي كو بالنسبه لي زونتربريز كوميرسيال وبالنسبه لي زونتربريز اندستريال. كنتمنى تكونوا فهمتوا
هاد الشابي هاد لي اللي دوينا عليهم اليوم. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.